Donc هادي مونطيناها في الدويره. Donc واسمها البلاصة هادي؟ Cité 200 logements. Cité 200 logements تبع الدويره ولا الرحمانيه؟ دويرة. دويره، voilà دويره. Donc هاي ليك، donc هذا داير la faïence تاعو في ال gris، هاي كيف خرجت له. خصنا تشوزاكي بعد شويه، voilà بعد شوية باش تشوفوها مليح. هاي ليك، دوك نفتحها. Donc هذا دار la douche تاعو شغل style douche italienne، voilà. ومنا دار لها درجه هنايا، donc هذه درجه. Donc مونطيتلو la cabine من الفوق، هاو l'espace كي تدخل، donc y a toujours de l'espace باش تدخل. وهذا هو l'avantage تاع l'accordéon. وكي نهضروا على الحس، donc هاي تسمعوا دركا برك ها. Donc كي تفتحها وتغلقها بالعقل ما كاش vraiment الحس. هاي لك هذه راني غلقتها، وكي نفتحها donc واحد يفتحها بالعقل. هاي هاي donc ما كاش كاع الحس، même الحس اللي تسمعو غير انت تما لداخل. Voilà خونا، واش رايك في la cabine؟ يبارك فيك. La finition كيفاه؟ C'est du beau travail. ها هي très bien، وقال لكم c'est du beau travail، هذا مولاها. Ça a changé tout كاع. Voilà. يعطيك الصحة. يسلمك بلا مزية. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا في la chaîne YouTube BSPVC Décoration ولا la page Facebook BSPVC Décoration. وحنا ال siège تاعنا ال showroom في العاشور. ال numéro تاعنا donc 0770 03 25 21 ولا بدلوا مع الاخر 19. Donc نعاودو نغلقوها تزيدو تشوفوها. Voilà هاي لك. السلام عليكم.